يبقى نكمل درس السولوبيلتي. اول انفستيجيشن هنعمله اللي هو investigating the solubility of a solid in water. The solubility of a solid in water. احنا هناخد المثال بتاعنا اللي هو البوتاسيوم نايتريت وهنقيس السولوبيلتي عند 40 degree. يبقى هنا measuring the solubility of potassium nitrate at 40 degrees Celsius. خدوا بالكم الاكسبيرمنت دي مش عليها questions في الكلاسيفايد، بس عليها question هجيبه لكم في الكويز اللي احنا هنعمله. طيب هنعمل ايه بقى عشان نقيس السولوبيلتي بتاعت البوتاسيوم نايتريت at 40 degree؟ نمبر 1 يا ولاد، شايفين الايفابريتنج بيزن اون ذا رايت هاند سايد ده؟ هنوزنه فاضي. يبقى اول حاجه يا ولاد weigh an empty evaporating basin. يبقى ده يا ولاد هنوزن الايفابريتنج بيزن weigh an empty evaporating basin. طيب وزنه طلع كام لما اتوزن فاضي؟ 25.72 جرام. يبقى ده اول حاجه معانا weigh an empty evaporating basin، يعني اوزن evaporating basin فاضي. بعد ما نوزن evaporating basin فاضي، تعالى على الرايت على الليفت هاند سايد، شايف التيوب ده؟ هتجيب boiling tube اللي هو التيوب ده وتحط فيه water. يبقى هنا pour some water into a boiling tube. حلو كده؟ and heated to a temperature slightly above 40. يبقى انت هتجيب تيوب تحط فيه شويه ميه وتسخن الميه اللي فيه لدرجه حراره slightly فوق ال 40. اشمعنى 40؟ ما دي اللي كنا عاوزين نقيس عندها السولوبيلتي بتاع البوتاسيوم نايتريت. يبقى احنا هنجيب boiling tube نحط فيها شويه ووتر ونعمل لهم هيتنج لتمبرتشر slightly above ال 40، 42 45 اللي يريحك. بعد كده هتبتدي تو اد البوتاسيوم نايتريت اللي انت عاوز تقيس السولوبيلتي بتاعته to the boiling tube او to the water in the boiling tube وتعمل له stirring rapidly until ايه؟ until no more potassium nitrate dissolves. هتلاقيه تحت potassium nitrate نازل تحت اهو مش عارف يدوب. يبقى انا كستبس تاني يا اولاد اجيب evaporating basin فاضي واوزنه. بعد كده اجيب تيوب واحط فيها شويه ميه واسخنهم لدرجه حراره فوق ال 40 بسنه صغيره. وبعد كده اضيف بوتاسيوم نايتريت للميه واقعد اعمل ستيرنج، اقلب لغايه اما البوتاسيوم نايتريت ما يبقاش عارف يدوب. وده طبعا هتلاحظها انك هتشوف undissolved بوتاسيوم نايتريت تحت في التيوب. اول ما تشوف البوتاسيوم نايتريت تحت في التيوب مش عارف يدوب، هتريموف التيوب من الووتر باث اللي انت كنت بتسخن فيه وتبتدي تسيب السوليوشن يبرد لدرجه حراره 40 اللي انت عاوز تقيس عندها السولوبيلتي. يبقى هنا cool to exactly 40. يبقى انت يا اولاد هنا you will cool the solution to exactly 40. اول ما درجه الحراره على الثرمومتر توصل 40 حضرتك هتعمل ايه؟ هتعمل pouring لحبه من السوليوشن جوه الايفابريتنج بيزن اللي انت كنت وزنه فاضي اهي دي. يبقى هنا يا اولاد pour off some solution للايفابريتنج بيزن اللي انت كنت عامل له weighing taking care ان انا ما ادلقش اي solid. يبقى don't pour off any solid. يعني شايف السوليد اللي هو كان واقع تحت ده اوعى تدلق منه اي حاجه، otherwise لما تيجي تحسب السولوبيلتي هتلاقيها ايه؟ greater than الاكشوال فاليو لان حضرتك حطيت سوليد ما دبش. يبقى انا يا اولاد هنا a pour of some solution but no solid. طب معلش نراجع كده على الخطوات. يبقى اول ستيب هنوي evaporating basin فاضي. تاني ستيب هنheat some water in a boiling tube to temperature thus just above ال 40. تالت ستيب هنadd البوتاسيوم نايتريت to the boiling tube to water in the boiling tube and stir rapidly until no more potassium nitrate can dissolve and some potassium nitrate is left undissolved. بعد كده هنبتدي نعمل cooling للسوليوشن to a temperature of exactly 40.
Then pour some of the solution into evaporating basin, taking care not to pour off any solid. طيب بعد كده هتحط الايفابوريتنج بيزن بالكونتنتس بتاعته. ايه كلمه كونتنتس؟ محتوياته. طب معلش هو ايه محتوياته؟ محتوياته اللي هو السولت سوليوشن. طيب هو السولت سوليوشن يا اولاد اللي هو عباره عن ايه؟ اللي هو عباره عن بوتاسيوم نايتريت والميه. يبقى دلوقتي هنحط الايفابوريتنج بيزن بالبوتاسيوم نايتريت بالووتر على البالانس وتقيس الوزن. يبقى هنا يا اولاد وهي الايفابوريتنج بيزن بالسولت سوليوشن. يبقى هنا يا اولاد find the mass of evaporating basin plus a solution. طلع 58 على الميزان اهو. تاخد الايفابوريتنج بيزن تحطه على بيكر فيه ووتر وتسخن من تحت. طب ليه؟ عشان ايفابوريت الميه. طيب هو انت عاوز تيفابوريت الميه ليه؟ عشان يفضل جوه الايفابوريتنج بيزن الكريستالز بتاعت البوتاسيوم نايتريت. انا مش عاوز ووتر خلاص، انا عاوز اجيب في الايفابوريتنج بيزن الكريستالز بس. عشان كده بريموف الووتر. يبقى انت بعد كده يا اولاد بعد ما عملت وينج للايفابوريتنج بيزن والسولت سوليوشن هتبتدي تعمل هيتنج جنتلي تو ريموف الووتر. طب ليه هيت جنتلي؟ يعني ليه مش هيت فيجرسلي مثلا؟ ليه مش بتسخن جامد يعني؟ اشمعنى جنتلي دي؟ عشان to prevent any spitting out of solution. انا مش عاوز اي نقطه solution يا اولاد to spit out، يعني تلاقيها طارت بره الايفابوريتنج بيزن وانت بتسخن. ليه؟ ايه اللي المفروض يحصل لو حصل spitting out؟ spitting out او if the solution spits out يبقى ده معناها ان الماس اوف سوليد بوتاسيوم نايتريت اللي انت هتجيبه وبالتالي السوليبيليتي بتاعته هتكون less than الاكشوال فاليو بتاعتك، لانك طيرت حبه سوليوشن فيهم بوتاسيوم نايتريت دايب. يبقى هنا يا اولاد هي جنتلي للسوليوشن بتاعك تو ايفابوريت الووتر. بعد ما بقى عندك جوه الايفابوريتنج بيزن كريستالز اوف بوتاسيوم نايتريت روح اوزنهم. يبقى اخر ستيب هتوي الايفابوريتنج بيزن بلس السوليد. السوليد هنا اللي هو البوتاسيوم نايتريت. يبقى انا لو هنقول الستبس كلهم على بعض من البدايه للنهايه هتكون ايه؟ نمبر 1 ان انت توي ان امتي ايفابوريتنج بيزن. نمبر 2 ان انت to heat some water in a boiling tube to a temperature just slightly than more than ال 40 يعني هنا slightly above ال 40. Step number 3 you will dissolve the potassium nitrate in water and stir. يعني add potassium nitrate to the water in the boiling tube and stir until no more potassium nitrate can dissolve. ودي هتلاحظ فيها ان some potassium nitrate are left over في التست تيوب. بعد كده step number 5 you will cool the solution to exactly 40. Step number 6 you will pour a solution but not solid into the evaporating basin اللي هو pre-weighed evaporating basin، يعني ال evaporating basin اللي انت وزنه مسبقا. وبعد كده يا ولاد weigh evaporating basin and contents اللي هو ال potassium nitrate solution. Then you will heat the evaporating basin gently to remove the water by evaporation طبعا. وبعد كده you will ايه يا ولاد؟ you will weigh the evaporating basin and contents اللي هي الكريستالز. طيب احنا هنكتب الستبس دي واحده واحده كده. يبقى نمبر 1 الستيب نمبر 1 weigh an empty evaporating basin. This step number 1. Step number 2 heat a boiling tube containing water أو على طول of water to just above 40. Just above 40 degrees Celsius. 3 you will add the potassium nitrate to the water in the boiling tube and stir rapidly عشان يدوب and stir rapidly.
until ايه يا ولاد؟ until no more potassium nitrate dissolves. until no more potassium nitrate dissolves. وهتلاحظ طبعا ان في undissolved solid left over, and there is undissolved solid left over. there is undissolved solid left over. step number 4 هنسيب السوليوشن يبرد ل 40 degree. يبقى هنا allow the solution to cool to exactly 40 degree. to exactly يبقى هنا allow the solution to cool to exactly 40 degrees Celsius. بعد كده يا ولاد قلنا هنعمل ايه؟ pouring للسوليوشن. يبقى هنا pour some of the solution into يا ولاد into the pre-weighed evaporating basin. evaporating basin اللي انا وزنه مسبقا. pre-weighed evaporating basin. taking care طبعا ان انا ما اضيفش اي حاجه من السوليد يا ولاد. ها يبقى هنا pour off some of the solution into evaporating basin, but don't pour any solid. any solid. بعد كده هنروح نوزن evaporating basin. يبقى 6 weigh the evaporating basin and contents. طب ايه الكونتنتس بتاعت evaporating basin دلوقتي؟ اللي هو السولت solution. السولت solution دي الكونتنتس. بعد كده هنروح نعمل heating gently لل evaporating basin عشان evaporate الووتر. يبقى هنا heat the evaporating basin gently to remove الايه يا ولاد؟ الووتر او to evaporate off all the water. all the water. بعد كده نروح نوزن evaporating basin بالكريستالز اللي فيه لما الميه كلها تتبخر. يبقى هنا when all water has evaporated, when all water has evaporated تعمل ساعتها weighing لل evaporating basin. weigh the evaporating basin and contents. طب سؤال يا ولاد، هو الكونتنتس هنا دلوقتي اللي هو مين؟ اللي هو البوتاسيوم نايتريت كريستالز. يبقى خد بالك ورا لما انا قلت weigh the evaporating basin and contents كان لسه ما شلتش الميه، فده salt solution اللي هو البوتاسيوم نايتريت solution. لكن هنا لما سخنت الايفابريتنج بيزن وشلت الميه بقى مين اللي فاضل دلوقتي؟ البوتاسيوم نايتريت كريستالز. طيب وانا بتكلم ورا يا اولاد انا قلت heat the evaporating basin gently. فهنا في سؤال برضو احب افكرك بيه قبل ما انسى. why was the tube or why was the evaporating basin heated gently? why was the evaporating basin heated gently? قلنا عشان خاطر ما يحصلش اي ايه يا اولاد spitting out the solution. يبقى هنا to make sure that none of the solution spits out. لان لو حصل spitting out ساعتها وزن البوتاسيوم نايتريت والسوليبيليتي هتبقى اقل من الاكسبكتد اللي هي الاكشوال فاليو. يبقى if some solution spits out we would record mass of potassium nitrate
a lower mass of potassium nitrate, we would record a lower mass of potassium nitrate وساعتها solubility هتبقى أقل من actual value, and the solubility would appear lower than the actual value, would appear lower than the actual value. طيب في خطوة يا ولاد هتتعمل الأخيرة، الخطوة دي important جدا. انت ايش عرفك ان انت كل المية اتشالت؟ انت هنا قلت when all water has evaporated. طب ايه اللي يخليك متأكد ان كل المية اتبخرت؟ لازم بعد ما تخلص تروح تسخن تاني وتوزن. لو لقيت الوزن ثابت يبقى انت كده شلت كل المية. يبقى هنا يا ولاد heat the evaporating basin and the contents again, and the contents again, and then reweigh, and then reweigh. طيب ليه عملت الحركة دي؟ To be sure that ايه يا ولاد؟ that all water has been evaporated، والحركة دي اسمها heating to a constant mass. يبقى هنا to be sure that all water has evaporated. الحركة دي اسمها ايه؟ This is called heating to a constant mass. This is called heating to a constant mass. الإكزامينر بقى ساعات يعمل ايه؟ يقول لك how can the student know that all water has been evaporated؟ فأنت تقول له by heating to a constant mass. ممكن هو يعكس السؤال ويقول لك why did the student heat the solution to a constant mass؟ تروح انت قايل له ايه؟ تروح انت قايل له to be sure that all water has evaporated. يعني لو هو قال لك ازاي يتأكد ان كل المية اتبخرت تقول له heat to a constant mass. ولو قال لك ليه الطالب عمل heating to a constant mass تقول له to be sure that all water has evaporated. يعني كده خلصنا الستبس. النتائج بقى بتاعت التجربة دقيقة واحدة احطها. طيب دي نتائج الاكسبيرمنت يا اولاد. احنا كم مرة خدنا قياس للوزن؟ 3 مرات. مرة للإيفابريتنج بيزن وهو فاضي، ده أول واحد اللي هو الامتي ايفابريتنج بيزن، ومرة للإيفابريتنج بيزن بالسوليوشن، ومرة للإيفابريتنج بيزن بالكريستلز. خد بالك ان كلمة سوليوشن هنا بتبقى عبارة عن بوتاسيوم نايتريت زائد ووتر، اما تحت الكريستلز دي اللي هي مين؟ البوتاسيوم نايتريت بس. السؤال دلوقتي بقى ازاي اطلع السوليبيليتي؟ اول حاجة عشان تطلع السوليبيليتي لازم تحسب وزن البوتاسيوم نايتريت ووزن المية. طيب وزن البوتاسيوم نايتريت كريستلز احسبه ازاي؟ ووزن المية احسبها ازاي؟ لو انا عملت subtracting ل 3 minus 1 اللي هي وزن الايفابريتنج بيزن بالكريستلز minus الامتي ايفابريتنج بيزن، ايه اللي هيحصل؟ هيكنسل الايفابريتنج بيزن من ناحيتين وهيسيب لي الكريستلز بس. يبقى انا يا اولاد عشان اجيب وزن الكريستلز اعمل 3 minus 1، يبقى 3 minus 1 38 minus 25.72 give you 12.28 gram. يبقى انا يا اولاد عشان اجيب وزن الكريستلز اسبتراكت وزن البيزن بالكريستلز ماينس وزن البيزن فاضي. طب عاوز اجيب وزن الووتر اسبتراكت كام ماينس كام؟ 2 minus 3. ليه؟ عشان وزن البيزن يتكنسل
وزن البوتاسيوم نايتريت يتكنسل ويسيب لي الميه. يبقى انا subtract 2 minus 3. 2 اللي هو 58 minus 3 اللي هي 38. تطلع كام جرام؟ تطلع 20 جرام. يبقى انا كده يا اولاد من الداتا اللي طالعه من الاكسبيرمنت قدرت احسب وزن البوتاسيوم نايتريت ووزن الووتر اللي داب فيها. طيب عاوز اكالكليت السوليبيلتي. السوليبيلتي لما اجي احسبها بقى بحسبها ازاي؟ either بكروس مالتيبليكيشن، ودي سهله قوي. اعملها ازاي دي يا ولاد؟ اروح رايح قايل انا من الاكسبيرمنت عرفت ان في 12.28 جرام بوتاسيوم نايتريت dissolved in 20 جرام of water. مش احنا مطلعين يا ولاد فعلا ان 12.28 دول دايبين في 20 جرام of water من الاكسبيرمنت؟ يبقى هنا what is the mass of potassium nitrate dissolved in 100 جرام of water؟ كام جرام من البوتاسيوم نايتريت دايبين في 100؟ هتقول لي اشمعنى اخترت ال 100؟ هقول لك عشان ده الديفينيشن بتاع السوليبيلتي اللي احنا كنا كاتبينه هنا. عشان لما جينا نكتب السوليبيلتي اتفقنا ان ده الماكسيمم ماس اوف سوليوت dissolved in 100 جرام of solvent. يبقى انا هنا يا ولاد هحط 100 جرام اوف ووتر، ده السولفنت بتاعي، واعمل كويستشن مارك عند البوتاسيوم نايتريت. يطلع يا ولاد 12.28 times 100 over 20 يطلع 61.4 جرام potassium nitrate in every 100 جرام of water. دي الطريقة الأولانية تتعمل بكروس مالتيبليكيشن. الطريقة الثانية تتعمل بالرول بتاع السوليبيلتي اللي بيقول إن السوليبيلتي is equal to mass of solute over mass of solvent times 100. الماس اوف سوليوت بكام؟ اللي هو البوتاسيوم نايتريت كريستالز اللي كانت دايبه كانت 12.28. دايبه في قد ايه ميه؟ سولفنت ماس اوف سولفنت. دايبه في قد ايه ميه يا اولاد؟ كانت دايبه في 20 جرام اوف ووتر. وتروح عامل بعد كده multiplying by 100. ف 12.28 times 100 over 20 give you 61.4 gram potassium nitrate. دايبين في كام؟ في 100 جرام of water. يبقى دي solubility في 100 جرام of solvent. يبقى يا اما اشتغل cross multiplication بان انا بقول 12.28 جرام of potassium nitrate دايب في 100 يبقى دايب في 20 يبقى كام دايب في 100. يا اما اشتغل بالقاعده بتاعت solubility اللي بتقول solubility is equal to mass of solute over mass of solvent في 100. اخر جزء نتكلم عليه النهارده البيوريتي. البيوريتي ده صفحه واحده في النوتس، درس سهل جدا. انتوا عارفين يا اولاد ان اي بيور سبستنس سواء كان بيور element او بيور compound دايما بتعمل melting and boiling at sharp temperatures او fixed temperatures. يبقى هنا يا اولاد pure substances such as pure elements and compounds melt and boil at fixed or sharp temperatures. يعني تلاقي حضرتك sharp melting point and sharp boiling point. يبقى أي مادة تلاقيها pure زي pure element أو pure compound تلاقيه بيمelt and boil at fixed أو sharp melting point. For example pure water. الايس يا ولاد اللي هو pure water
example pure water في الsolid state اللي هو الايس melts at exactly 0 degrees Celsius وتلاقي الليكويد ووتر تلاقيها boils at exactly 100 boils at 100 degrees Celsius. طب لو في impurity جوه الووتر ايه اللي يحصل في الميلتنج بوينت؟ it will be lower واللي يحصل في البويلينج بوينت it will be higher. يعني معناها the presence of impurities lowers the melting point and raises the boiling point of a substance. The boiling point. يعني لو انا عندي ماده يا اولاد وحطيت فيها impurity الاقي حضرتك الميلتنج بوينت بقى lower than الميلتنج بوينت of pure substance والبويلينج بوينت بقت اعلى. example لو حطيت جرام واحد من الصوديوم كلورايد في 1 لتر of water يعني لو جبت انا 1 لتر من الميه اللي هي عندنا في الكيمستري اسمها 1 دي ام كيوب 1 ديسيمتر كيوب ورحت حاطط في ال 1 كيوبيك ديسيمتر ده 1 جرام اوف صوديوم كلورايد لو رحت اقيس الفريزنج بوينت اللي هي زي الميلتنج بوينت الاقيها نيجاتيف 0.6 بدل 0 والاقيها بتبويل ات 100.2 بدل 100. يبقى هنا يا اولاد example the presence او على طول 1 liter of water containing 1 gram of sodium chloride would melt at negative 0.6 degrees Celsius and boils at كام 100.2 degrees Celsius. ده example مش بنحفظه مش بنحفظ ارقام ده example بس هو هنا من الاكزامبل عاوز يوصل لك فكره ان لو حطيت impurity جوه اي ماده انت هتعمل lowering للميلتنج بوينت وريزنج للبويلينج بوينت. خد بالك دايما يا ولاد حاول لما تتكلم على الليكويد ووتر وعاوز تقيس temperature يبقى freezing point بدل melting point لان الميلتنج بوينت بتتقال على الايس يعني مثلا solid state water اللي هو الايس يبقى انا هقيس الميلتنج بوينت. طب لو liquid state water يبقى انا هقيس يا البويلينج بوينت يا الفريزنج بوينت. اوكي هي كانت مكتوبه في الكتاب بالمنظر اللي انا مديهولكم ده اللي هو 1 liter of water containing 1 gram of sodium chloride would melt at negative 0.6 لكن هي طبعا المفروض كانت تتكتب would freeze at negative 0.6. ليه؟ لان الليكويد ووتر انت قدامك يا تجمدها يا تغليها يا تعمل بولينج يا فريزنج. السوليد تقدر تعمل له ميلتنج. اوكي يا ولاد؟ طيب انتوا عارفين برضو ان الميلتنج بوينت ممكن تفيدنا في ايه؟ ممكن تفيدنا ان احنا نقدر نحدد اذا كانت السبستنس دي بيور ولا لا. يبقى هنا يا اولاد the melting point can be useful in determining whether the substance is pure or not. The melting point can be useful in determining whether the substance is pure or not. فمثلا عندي مادة مشهورة جدا اسمها اسبرين. اسبرين دي اللي هو بين كيلر يعني هي بتسكن الألم مادة بتسكن الألم. الاسبرين الميلتنج بوينت بتاعتها لو هي بيور اسبرين بتبقى 138 ديجري سلسيوس يبقى دي الميلتنج بوينت اوف بيور اسبرين. طب لو انا جبت لك سامبل في تابلت بتاع اسبرين
وقلت لك ان انا قست الميلتنج بوينت بتاعت السامبل دي، لقيت ان الميلتنج بوينت range of temperatures من 128 ل 134 degrees Celsius اللي هي below الميلتنج بوينت of pure aspirin. ده معناه ايه بالنسبه لك؟ ده معناه ان السامبل دي is impure. يبقى يا ولاد السامبل دي لازم تطلع impure. يبقى البيور اسبرين الميلتنج بوينت بتاعته 138. اما لو انا عندي سامبل من الاسبرين تانية وقست الميلتنج بوينت لقيتها range of temperatures من 124 ل 130 128 ل 134 below the melting point of pure aspirin 138 يبقى على طول دي impure. يبقى هنا يا اولاد the melting point of pure aspirin is 138 degree. If a sample of aspirin melts at 128 ل 134 دي الميلتنج بوينت بتاعتها, then this sample is impure. Then this sample is impure. ليه؟ Since it melts over a range of temperatures below the melting point of pure aspirin of 138. Since it melts over a range of temperatures below the melting point of pure aspirin اللي هي 138. ده درس البيوريتي.